السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناة ميرا الجبل، أهلا وسهلا. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي هي ما غريباش عليكم، اللي هي سويس رول، ولكن فيها واحد اللمسات ديالي خاصة تاعي أنايا، زدت عليها واحد الإضافة. كنتمنى أنكم تتابعوا الفيديو خطوة خطوة حتى النهاية، وغادي ينال الإعجاب ديالكم إن شاء الله الرحمن الرحيم. تابعوا معايا. أول حاجة أعزائي المشاهدين، هي شديت هاد البيتشوغا تاع الدجاج أولا الهبرة ديال الدجاج، ورقدتها في الملحة والحامض واحد تقريبا 24 ساعة. دابا غادي نشدو، غادي نقطعو طريفات وغادي نطحنو بحال اللي غنطحن الكفتة. تابعوا معايا. نقطعو على هاد الشكل هذا حتى باش نطحنوه في الماكينة، ولا حاول لقيتو شي هضيم حيدوه. نقطعو مرسوات صغار. هاد الوصفة اللي غادي نقدم لكم اليوم بقيت نجربها بزاف المرات، كنت نديرها الشكلية عندنا في الريستورا، كان تيجي كيطلبني نديرها ليه، كتجي هائلة وهائلة جدا. كيف ما قلت لكم اعزائي المشاهدين، قبل ما نطحن هاد الهبره تاع الدجاج او البيتشوغا دي بويو، غادي نطحن هاد البصله وهاد الربيع هذا، وعاد نطحن موراهم الدجاج. حنا طحنا البصله والربيع، نحطوهم هنا في هاد الطاس هذا باش تشارو. ودابا غادي نمشيو نطحنو الدجاج حتى هو. نتوما كي تشوفوا الدجاج تطحن، دابا غادي تطحن الطحنه الثانيه ونتلاقاو. التوابل اللي عندنا اللي غادي نديرو مع هاد الكفته تاع الدجاج، عندنا شويه ديال الزعتر باش نكهو، واحد نص راس معلقه صغيره ديال القرفه، شويه تاع الابزار، شويه ديال السكينجبير، وشويه ديال واحد 3 سنان ديال الثومه، وعندنا واحد شويه تاع الخرقوم والملحه. غادي نضيفوهم على الدجاج هذا والبصله الربيع اللي طحنا، ونخلطوهم مزيان حتى نحسو بهاد الخليط هذا تخلط مزيان مع التوابل هذه. نخلطو هادشي مزيان. نتوما كما تشوفوا انا دابا خلطت هذيك التوابل مع داك الدجاج والبصله والربيع اللي طحنا، وهنايا خديت واحد الورقه تاع الزبده، وغادي نضيف لها واحد شويه تاع الزيت باش هذاك الدجاج اللي عندنا ما يشدش لنا هنايا. غادي نحاول ندهنها كامله، كل ما دهنت هاد الورق هذا مزيان باش ما يشدش لنا الدجاج. صافي، وغادي نشدو هاد الخليط ديالنا هذا، وغادي نكبوه هنا في الوسط ديال البابيل، ونحاولوا نضغطوا بيدينا على هاد الشكل هذا، فنخلوه شويه يبقى يعطينا واحد السنتيم تاع السمك، ما يكونش غليظ بزاف وما يكونش رقيق بزاف. هانتوما كما تشوفوا اعزائي المشاهدين، انا طلقته على هذا الشكل هذا، كما تشوفوا السمك ديالو ما خليتوش غليظ بزاف، جبتو شويه رقيق. ودابا نخليه هكا يرتاح، وغادي نمشي نوجد هذاك الشيء اللي غادي نعمرو به هنا لداخل الحشو ديالو. كما تشوفوا اعزائي المشاهدين، عندي هنا انا جبت كاشير ديال الدجاج اللي غادي نفرشو فوق هاد الدجاج هذا. يا بسم الله، نمشيو على هاد الشكل هذا. حاولوا ما تخرجوش للجنب هنايا، خلوا واحد شويه، ما تقربوش للجنب. وهنا الا شفت وحده ما تجيكمش نيشان نقدر نقطعها على جوج، المهم خصني ندير غير النص ديالها ما يجيش خارج. مستمر بهذه الطريقه هذه بحال هذا الشكل هذا، وهنا كذلك عاوتاني نخلي ما نجيبوش خارج. نفس الشيء هنا نستعمل غير النص، اولا تجيني وحده نيشان بحال هذا الشكل. من بعد ما ستفت الكاشير هنا ديالي، غادي نزيد واحد شويه تاع الزيتون اسود وكحل. كان عندي زيتون قطع، عفوا زيتون اسود وابيض، قطعتهم على هذا الشكل هذا، غنضيفهم هنايا من الوسط. حاول ديما نقرب هنا للوسط، ما نقربش للجناب. وفي الاخير غادي نضيفو موزاريلا اولا الكيسو ولا الفرماج محكوك، شي كتوفروا عليه في الدار،
حتى ما عندكمش تكون حقوق عندكم فرماج شرائح فرماج مربى، المهم اللي كيتوفر عندكم في الدار. اما انا كنفضلكم ديروا هذا ديال البيتزا باش يساعدكم مزيان باش ملي طيبوا يذوب بسهوله يتماسك هادشي هذا. ونبداو دابا بسم الله، نبداو على هذا الشكل هذا نلويو شويه على ما بهذا الشكل هذا نبرك، ونولي نرد البابيل ونولي نفس الطريقه نهز ونلوي وندور هاد الشكل ونبرك عليه بشويه باش يعطيني هذا الرولو هذا على هذا الشكل هذا. بنفس الطريقه نهز بالبابيل ما نهزش بيديا ونبرك نضغط بيدي باش ياخذ المستوى اللي باغي انايا ديالو. نعاود نفس الطريقه ندير ليه ونزيد الى حتى النهايه على هذا الشكل هذا صافي. من بعد نهز على هذا الشكل هذا ونقلب بحال هكا باش تجيني حنايا هذه في الوسط بهذه الطريقه هذه. كيف ما شفتوا انا قلبتها غادي نولي نشد هذا البابيل هذا وندخلو بحال هذا الشكل هكا ونولي نجيب هذا من هنا ونشد عليها من الجنيبات مزيان. نحاول نجمعوا هذا الريوس هذا مزيان باش ما يتفتحش من هنايا، وكذلك الجهه الاخرى نلويوه هكا شويه ونحاول ندخلو لداخل شويه ماشي مشكل باش يبقى لنا مجموع ما يتفتحش. صافي دابا غادي ندير واحد الطاوه ندخلها في الفران، غير هو درجه الحراره الفران تكون قليله باش يطيب على المال ديالو. غنديرو انا في الفران ديال الغاز ماشي تاع الضوء، ولا كان الفران ديال الضوء كل ما كانت درجه الحراره قليله مثلا ما ديريش على 160 ولا على 120، حاولي ديريه على 40 درجه الحراره باش يطيب على خاطرو، لانه هاد الدجاج داغي كيطيب. الا درتي ليه درجه الحراره طالعه بزاف غادي يتحرق ليك. انا غادي ندي دابا الفران وتابعوا معايا. ودابا اعزائي المشاهدين غادي نمشيو نحضروا لاصوص اللي غادي نديرو مع هاد الدجاج هذا. عزيز عليا نطيبو في هاد الفخار هذا لان كنخليه يطيب على خاطرو. كما نقولوا نديرو لاصوص شويه يكون حلو، نستعمل البصله والزبيب بحال نقولوا نديرو التفايه، هذه بواحد الطريقه زوينه وسهله بغيتها تجي معلكه مزيان. كل ما كتجيني معلكه باش نسقي بها البلاطو ديالي تعطي واحد الديكور زوين. كما كتعرفوا اعزائي المشاهدين كاين كما تنقولوا قبل ما يكون المذاق خص يكون الديكور ديال التبصيل. درت واحد المعلقه كبيره بزاف تاع الزبده وغادي نضيف واحد شويه تاع الزيت وغنديهم يتشحروا مزيان. كما قلت لكم اعزائي المشاهدين درت هاد البصله هذه غير في الزيت والزبده وخليتها تشحر مزيان حتى ولات لنا على هذا اللون هذا دابا. دابا غادي نضيف عليها واحد نص كاس تاع الزبيب نوريكم هذا الشكل هذا، وغادي نضيف عليها واحد شويه ديال الملحه، شويه ديال القرفه ديال الحبه السوداء او البزار، شويه سكينجبير وفلفل احمر، فلفله حميره حلوه. نخلطوهم وغادي نضيف عليهم واحد شي شويه تاع الماء على حسب هذيك التوابل باش تطلق مزيان وتزيد تعلق هاد البصله هادي. ندير واحد شويه تاع الماء ونخليها يتشحر هادشي شويه مزيان واحد 5 دقائق ونطفي عليه. ونجيو دابا نشوفو السويسرون فين وصل. كما تشوفوا اعزائي المشاهدين ها هو طاب على هاد الشكل هذا. دابا غادي نضيف ليه واحد تخليطه، ندير هنايا واحد شويه الزبده وواحد شويه تاع الهريسه ونضيف عليها شويه تاع الزيت. غادي ندير بحال واحد معلقه كبيره تاع الزيت. وهاد الهريسه هادي اللي كتشوفوا كنواصبوها في الدار ما كنشريهاش من برا، راه عندنا في القناه ديالنا. من بعد ما خلطت هاد شويه الزيت والزبده والهريسه غادي نشد هاد البروتشه هادي وغادي ندهنو من الفوق هاد الشكل هذا. هي كتعطي واحد المنظر زوين وكتعطي واحد البنه مع شويه الحار. كيجي هاد الاكله كتجي رائعه جدا
دابا غادي نمشيو نوليو ندخلوها للفران باش تحمر لنا واحد شويه، وعاد نوليو نزيدوها شويه تاع الفرماج موزاريلا من الفوق. دابا غادي نضيف اللمسات الاخيره، غادي ندير واحد شويه تاع الفرماج او موزاريلا من الفوق باش تعطينا واحد الفتايه واحد المنظر زوين. اين فوا يتحمر هذا الفرماج هذا يذوب شويه يتحمر نحيدوه نزولوه. كما تشوفوا اعزائي المشاهدين الطفايه اللي وجدتها هنايا هي خاطره مع الملكه مزيان. دابا انا قررت نوجد البلاطو ديالي، تابعوا معايا حتى النهايه. ودابا غادي نمشيو نقطعو السويس رول باش نحضرو في البلاطو ديالنا. نقطعو على هذا الشكل هذا، واللي بغى يقطع غلط من هكا ولا رق من هكا المهم الاختيار كيبقى ديالكم نتوما. غادي تشوفوا معايا كيفاش تيكون من الداخل على هذا الشكل هذا. هانتوما كتشوفوا الكاشير الكيسو الزيتون فين هو، هاد الدجاج اللي طحنا وداكشي فين داير. هذا هو السويس رول تيجي هائل، وواحد الرائحه تخرج منه فظيعه جدا. كنتمنى انكم تجربوه وغادي تحكموا بنفسكم نتوما. هاد التفايه اللي كنت درت غادي نحطها هي الاولى من هنا في هذا الشكل هذا، نحطها من التحت ما نديرهاش من الفوق. واللي بغى يعملها من الفوق ماشي مشكل، تبقى الاختيار ديالكم نتوما. وغادي نجيو ونوضعو السويس رول ديالنا على هذا الشكل هذا، على هيدا. كنا شي شويه ديال ليدام ديال هاد التفايه اللي درنا، وندير لها بحال الخطيط من الفوق من هكا. غادي نزيدو واحد شويه بطاطا فريت، واعزائي المشاهدين هذا هو الشكل النهائي ديال البلاطو ديالنا سويس رول. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتاكلوه بالصحه والراحه وتجربوه ان شاء الله. وغادي تفكروني على هذا التبصيل هذا لانه سهل التحضير ما صعيبش بزاف، وتعطي واحد المذاق رائع جدا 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 مع هذا الكاشير ديال الدجاج مع الدجاج مع شويه الزيتون مع الكيسو مع ديك التوابل اللي درنا. تيجي واحد البلاطو رائع جدا صراحه. غادي تجربوه وغادي تفكروني عليه ان شاء الله الرحمن الرحيم.